عامل منظومة الأرضة، مساحة الدار 100 متر. دار مدار البيت عبارة عن بوري 20 ملم سمارت هوم، يتم تثقيبه كل 25 إلى 30 حسب البعد عن نقطة التغذية، نقطة الدفع يعني اللي يتم حقن مادة المعالجة. زين. دائما مدار البيت يعني قريب عن نقطة التغذية، يصير الحقن يصير أقوى، فنحاول نبعد المسافة. بس لما نبعد لا، حنحاول نكبر الثقب، يعني أبعد نقطة عن نقطة التغذية نحاول نبعد الثقب ونكبر قطر الثقب. يعني بالبداية نقدر نشتغل بريمة 4، بينما نهاية البيت لا، شوي نكبر الفتحة نعرضها. هنا نغطي بالحصى حتى شنو يصير دفن صاب ما أعرف إيش، هذا ما ينسد الفتحات مال بوري.